السلام عليكم، معكم مدام نوال، قائده بالشركة ديال اوريفلام. اليوم كما شفتوا لابسين اللون الاحمر، كنحتفلوا بعيد الحب مع اوريفلام، واخا هو نهار 14 في الشهر. حنا بديناه من دابا حيت تعلمنا مع اوريفلام الحمد لله من القيم ديال الحب والروح والتضامن والشغف. بالنسبة لاوريفلام بزاف الناس كيعرفوها كشركة تبيع les produits cosmétiques، ولكن حنا كقاده في شركة اوريفلام كنحاولوا ما امكن نوصل الفكرة لبزاف ديال النساء وبزاف الاشخاص يعرفوا ان اوريفلام مشروع حقيقي يمكن لاي وحده، سواء كانت ربة بيت او عامله، ان هذا المشروع تحقق استقلالية ذاتية او يكون عندها مدخول اضافي. الحمد لله، لا انا ولا بزاف ديال النساء خدمنا اننا نطوروا الشخصية ديالنا ويكون عندنا حتى مدخول كبير من اوريفلام. الحمد لله، اوريفلام قدرت تبدلنا الحياة ديالنا 180 درجه. قدرنا نستافدوا معها بسفريات حول العالم، وكذلك ربحنا شيكات وفلوس، وهادشي ما تيعرفوش الناس ان اوريفلام شركة تحقيق الاحلام بامتياز. ومن هذا المنبر كنقول لكل واحد كيشوف انه يلتحق بشركه اوريفلام ويبدل الحياة ديالو، وإلا كان خدام يولي عنده مدخول اضافي مع هذه الشركه. Alors السلام عليكم، معكم ابو بكر ابن الخياط، مسؤول تجاري لشركة اوريفلام جهة فاس مكناس. Alors اليوم كنحتفلوا بعيد الحب مع نساء مدينة فاس بقيادة ديال القادة ديال le groupe ديال فريق التميز، اللي فيهم العديد من القادة اللي عندهم تاريخ كبير وقوي مع الشركة ديال اوريفلام. Alors دائما اوريفلام حاضره، ودائما اوريفلام كتدعم المراة باش انه تلقى راسها، تلقى واحد المتنفس، اولا باش انها تثبت لراسها الوجود ديالها في المجتمع، وثانيا انها توفر لراسها واحد المدخول مادي اللي يقدم لها واحد الاستقرار. Alors حنا دائما داعمين المراة، و bien sûr فتح المجال حتى للرجال، ولكن بحكم النشاط ديالنا في اوريفلام في ال cosmétique، alors كنلقاو نساء اكثر عندهم القابلية لانهم يخدموا في هذا المشروع هذا. Alors اليوم كنرحبوا دائما بالنساء انهم يفهموا هذه الفرصه، يحصلوا على هذه الفرصه، لان اوريفلام دائما واحد الشريك وشريك قوي للنساء. دائما كنفتحوا الباب، دائما عاطين تدريبات ودعم لهم باش انهم يفهموا ويعرفوا اكثر مكانتهم في المجتمع ويلقاو راسهم ان شاء الله. Alors دائما كنرحبوا بهم، واوريفلام داعم ماشي غير في المغرب، على مستوى العالم، لان حاضرين في اكثر من 60 دوله. دائما وابدا تنقولوا للنساء عطيو فرصة في انكم تكتشفوا قدراتكم، تعرفوا راسكم اكثر ان شاء الله. الاسم ديالي رجاء خيي، قائده في شركة اوريفلام. شرفتونا هذا النهار لان عندنا واحد الحفل اوريفلامي، واحد الحفل اللي كيتميز اننا كنعطيو واحد الفرصة للنساء المغربيات، اللي اي وحده بغات تخدم من دارها، اي وحده بغات تغير حياتها كما غيرت انا، وحده منهم غيرت حياتي، حققت بزاف د الحويجات من اوريفلام الحمد لله. واحد الفرحة اللي هي زوينه، هذه الفرحة هذه كنبغيو اننا نشاركوها مع اغلبية ديال النساء. كما كتشوفوا اليوم كنحتفلوا بعيد الحب. احنا احتفلنا قبل من عيد الحب. كان دائما اوريفلام حب وشغف وتضامن، هذه هي القيم ديال اوريفلام. كما كتعرفوا اوريفلام تحقيق الاحلام، واوريفلام كتغير الحياه، وهذا الشيء vraiment لقيتو فيها. انا كاي وحده من هاد المغربيات غيرت حياتي منها وحققت بزاف ديال الحويجات. معكم زكية غرباوي، قائده في الشركة ديال اوريفلام، ربة بيت، ام جوج وليدات. نهار تعرضت عليا الفرصة ديال اوريفلام ما كنتش عارفه عليها بزاف ديال الحوايج، ولكن كان من هذا المنبر كنوصي اي وحده تعرضت عليها الفرصة ما تضيعهاش، لان فيها بزاف ديال الحوايج à part المال. راه ربما كل وحده باغا تخدم على الشخصية ديالها، تنمي الشخصية ديالها. الناس العيالات اللي جالسين في الدار يكون عندهم واحد ال salaire، يكون عندهم واحد العمولة شهريه، حتى هما ما يبقاوش غير جالسين، ينوضوا يتحركوا، يديروا مستقبل ليهم ولوليداتهم. يعرضوا الفرصه، حيت النهار اللي كتعرضي الفرصة على واحد السيدة محتاجه ولا باغا هذه الفرصه، راه حتى داك الله يرحم الوالدين راه كتمشي معاك حتى الاخر نهار في عمرك. راه حتى الله يرحم الوالدين واحد صدقه جارية اللي كل وحده فينا محتاجها. لهذا اي وحده جالسة في الدار، ربة بيت، خدامه وعندها salaire قليل، من هذا المنبر كنتمنى انها توصل لداك الشيء اللي بغات، ولكن ما تضيعش الفرصة اللي تعرضت عليها. كم فاطمة الزهراء، قائده في شركة اوريفلام، رتبه directeur. اليوم عندنا واحد التكريم خاص للنساء اللي غيروا حياتهم وبداوا من نساء عاديات من ربات بيوت لنساء سيدات اعمال، ما شاء الله عليهم. فرصة اوريفلام فرصة تحقيق الاحلام، كنا كنسمعوها ولكن جربنا والحمد لله، نفس الكلام، نفس التطبيق، نفس الوصول اللي وصلنا ليه، ما شاء الله عليه. كما حنا بدينا من ربة بيوت عادية، تبارك الله وصلنا عن رجعنا سيدات اعمال. هذه فرصة لاي وحده بغات تغير حياتها، مرحبا بها، مرحبا والف مرحبا. عندها فرصة تكريم في حياتها، في شخصيتها، تالق، تميز، وكذلك. الترقي في الحياة ديالها، عندها فرصة انها تكون منتجه في هذا المجتمع هذا. شكرا للناس اللي جاوا حضروا، وشكرا كذلك للناس اللي عطاو فرصة راسهم انهم يكونوا، شكرا كذلك الادارة ديال اوريفلام اللي كتعطينا واحد التدريبات، كتعطينا بزاف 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 ديال الدعم اللي كتخلي دائما ثقتنا لا في راسنا ولا في الشركه. تبارك الله وصل النبي، دائما واحد الصلة رائعة بيناتنا. هذه هي اوريفلام، هذه هي الفرصة اوريفلام، الفرصة ديال الشركة السويديه. معكم القائده نورا مرون. انا ربة بيت، تعرضت عليا الفرصة اوريفلام والحمد لله، اللهم لك الحمد، غيرت حياتي. عاونت الزوج ديالي وولدي كمل قرايته ان شاء الله، دابا كيدوز stage والحمد لله، اللهم لك الحمد. غيرت حياتي. عاونت الزوج ديالي وولدي كمل قرايته ان شاء الله، دابا كيدوز stage والحمد لله، اللهم لك الحمد. من ربة بيت اللي دائما عطيني عطيني عطيني، وليت تينا كنساهم في الاسرة ديالي. كنقدم لكم نفسي، الاسم ديالي اسماء بوطرفه، قائده في الشركة ديال اوريفلام، ربة بيت وام الاربعة ديال الوليدات. الحمد لله، اللي زوين في اوريفلام اننا نقدروا نشدوا القدر اللي بغينا كيف ما حنا بغينا بالطريقة ديال الخدمة ديالنا. واليوم كذلك عندنا تكريمات العيالات القادات ما شاء الله عليهم، اللي قدروا حتى هما يحققوا الاحلام ديالهم ويوصلوا نيفويات. داكشي علاش اليوم حنا فرحانين بهم ودايرين لهم هذا التكريم هذا. نتمنى ان شاء الله هذا الشيء يعم الجميع باذن الله، ومرحبا باي وحده باغا تعرف الفرصة وحتى هي تثبت الوجود ديالها مع اوريفلام. شكرا على المشاهدة. إذا أعجبك الفيديو اضغط على زر الإعجاب، لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وتابعنا على مواقع التواصل الاجتماعي. مرحبا بك.